بعث النبي صلى الله عليه وسلم إلى الثقلان، وهما الإنس والجن، وكان إسلام الجن ووفادتهم على النبي كوفادة الإنس، فوجا بعد فوج، وقبيلة بعد قبيلة، وحدث ذلك أكثر من مرة بمكة، وبعد الهجرة في المدينة المنورة. قبيلة جن نصيبين. من المعروف أن الجن كالبشر، فهم منقسمون إلى شعوب وقبائل، وكذلك من ناحية اتباعهم للأديان السماوية أو كفرهم بها. وقال بعض أهل العلم أن لقاءات النبي بالجن لم يشعر في بعضها أحد من أصحابه، وما علموا بذلك، لكنهم كانوا يطلبون النبي فلا يجدوه، حتى أخبرهم بعد ذلك. روي أن الجن أول ما جاءوا للنبي في مكة كان سبب مجيئهم ليعرفوا ما الذي حدث في الأرض، فإذ بالسماء تنهمر بالشهب الحارقة تحرق كل شيطان يحاول أن يسترق السمع، فكان أمرا عجيبا وغير مسبوق يحدث للمرة الأولى منذ آلاف السنين. فهمست الجن فيما بينها وقالت: لا ندري إن كان شرا أريد بأهل الأرض أو أن الله أراد بهم الخير. والسبب الثاني لمجيئهم أن ذلك كان لقصد الإسلام والاستماع إلى القرآن، فانطلق الذين توجهوا نحو تهامة إلى رسول الله، فهبطوا على النبي وهو يقرأ القرآن ببطن نخلة، فلما سمعوه قالوا: أنصتوا. وكان يصلي بأصحابه صلاة الفجر، فلما رأوا أصحابه يصلون بصلاته ويسجدون بسجوده تعجبوا من طواعية أصحابه له، فلما سمعوا القرآن قالوا: هذا الذي حال بينكم وبين خبر السماء. ورجعوا إلى قومهم منذرين يدعونهم للاستماع إلى القرآن الكريم والإيمان بدين الإسلام. فقالوا لقومهم: إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. وكان هؤلاء الجن من قبيلة نصيبين الذين أسلموا بعد سماعهم للقرآن، وبعد أن أسلموا كانوا بحاجة إلى أن يتعلموا الدين على أكمل وجه، فأمر الله نبيه أن يقرأ عليهم القرآن ويلقيهم في أعالي جبال مكة. وعندما وصلوا قال النبي لعبد الله بن مسعود: لا تخرج، فإنك إن فعلت لم ترني ولم أرك إلى يوم القيامة. ثم انطلق النبي لمقابلة الجان، فشاهد عبد الله مشهدا مهيبا، وقال: غشي النبي أسودة عظيمة، بمعنى ظلام مخيف، واختفى من أمامه حتى لم يعد يرى أو يسمع منه شيء، فخاف على النبي، لكنه سمع صوت عصاه وهي تضرب الأرض. فلما فرغ النبي مع الفجر عاد إلي وقد سألني: أننت؟ فقلت: لا، وقد هممت مرارا أن أستغيث بالناس حتى سمعتك تقرعهم بعصاك وتأمرهم بالجلوس. قال: لو خرجت لم آمن عليك أن يتخطفك بعضهم. ثم سأله: هل رأيت شيئا؟ فقال: رأيت رجالا سود يلبسون ثيابا بيضا ويمشون ويقرعون الدفوف، وكائنات تشبه النسور تهوي وتمشي مع قرع الدفوف. ومع مرور الوقت بدأ يشاهد الجن وهم يتطايرون، ثم يقول: طفقوا، يتقطعون مثل قطع السحاب، ذاهبين حتى بقي منهم رهط، بمعنى أن بقي منهم عدد قليل، فلصقوا بالأرض حتى لم يعد يراهم. واستمر النبي عندهم يعلمهم الدين ويقرأ عليهم القرآن وينهاهم عن المنكرات.
واستمر يفعل ذلك حتى صلى بهم الفجر. وبعد أن انتهى من الصلاة جاء له رجلان من الجن يسألونه عن المتاع، فأمرهم بكل عظم ذكر اسم الله عليه طعاما ولحما، والبعر طعاما لدوابهم، وهذا هو طعام الجن لهم ولدوابهم، فإن للجن دواب كما للبشر دواب. وكان ابن مسعود يصف هذه الليلة ويقول: إنها من أرعب الليالي التي مر بها، لدرجة أنه لم يجلس طوال الليل، فخاف أن يجلس فيتجاوز الخط سهوا فتتخطفه الجن ويختفي إلى قيام الساعة، كون الخط الذي رسمه له النبي ليس مسموح بأن يتجاوزه إلا النبي فقط، أما هؤلاء الرهط فقد ذهبوا لقومهم ونشروا الإسلام بين الجان أجمع. ومن يومها أصبح الجان مقسومين بين مسلم وكافر. وحسب الروايات فإن النبي عليه الصلاة والسلام قد شاهد الجن على هيئتهم الحقيقية التي خلقهم الله بها. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء،